السلام الاخوان، اليوم غنوريكم الطريقة اللي كنعمروا بها البيدو باش كيجي عامر. اول حاجة كنديرو كنعمروا الزيتون هو الاول، حيت الا عملنا الماء الزيتون كيبقى يطلع فوق الماء ما كيعمرش البيدو مزيان. هذا البيدو هذا كيهز تقريبا، ماشي تقريبا 100% كيهز 3 كيلو، 3 كيلو ديال الزيتون. كنبقاو نعمرو في البيدو بحال هكا حتى كيعمر حتى للفم، وكنبقاو نحركو هدايا باش كل حبه كتشد بلاصتها. صافي ملي تيعمر بحال هكايا عاد كنديروا له الماء، وحتى ملي كنديروا له الماء كيشرب الماء كيزيد ينزل. بحال دابا مثلا هذا هو شو كي كيتحرك، هذا راه كان حتى للفوق، هذا كان حتى لهنا، ومنين عملنا له الماء هود. دابا هذا اش غادي نديروا له؟ غادي نفتحوه وغادي نزيدو نكملوه، يعني غيولي هاز 3 كيلو حتى ل 200 تقريبا. عاد عاوتاني وكنزيدو شوية الماء وكنسدوه مزيان باش كيجي البيدو عامر، يعني حتى ملي كتعمرو مزيان ال client راه كيبان له راه عامر. الا عملتي له الماء وعملتي له شوية كيتناصص، كيبان لك الماء راه بزاف. وهذه هي الطريقة. دابا حنا عاد غادي نكبو عليه الماء وكنبلجوه مزيان، غير واحد اليومين غينزل حتى لهنا، واحد اليومين غينزل حتى للنص هنايا، عاوتاني كنزيدو عليه كنكملوه وعاد كنطرقوه وعاد كنبيعوه. حنا كنتواجدو في منطقة الوزانيه، وزان. هذه هي البلدية ديال وزان، هي هذه السمعة الوزانيه. تبارك الله ما شاء الله كتعطي الزيت مخير. المنطقة ديال وزان كنبعدو على وزان بواحد 3 كيلومتر من هنايا. هذه هي طريق الرباط، هذه اللي كتدي للرباط. وريهم هذه الجهة، هذه الجهة اللي كتدي للرباط، وهذه هي الصابه ديالنا. اللي بغى شي حاجة بلديه ديال البيت ديال وزان مرحبا، هي تبارك الله مرحبا بكم. كنوصلوا لجميع المدن، اللي بغى الزيت، الزيتون، اي حاجة مرحبا، جميع الناس مرحبا بهم. هذا هو الزيتون ديالنا ان شاء الله، اللي حاب شي حاجة مرحبا.